أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون فقد رأيتموه ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون बेटा आपको आवाज आ रही है? नहीं जी आ आ रही। रही है कैसा। पढ़िए। فقد رأيتموه وأنتم تنظرون فقد رأيتموه وأنتم تنظرون وما محمد رسول قد خلت من قبله الرسل وما وما محمد إلا رسول وما محمد إلا رسول وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم قد خلت من قبله الرسل رسل أفإن رسل وقف करे رسل قد خلت من قبله الرسل قد قد خلت من قبله الرسل أفإن أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن ما أفإن مات أو قتلا قلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو أفإن ما أفإن مات أو قتلا قلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا
فمن ينقلب على عقبيه فلن يضر يضر الله شيئا. فلن يضر الله شيئا فلن يضر الله شيئا. وسيجزي الله الشاكرين. وسي وسي وسيج وسيجزي الله الشاكرين. दोबारा पढ़िए शुरू से। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم. أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم. على أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أو قتلا انقلبتم على أعقابكم. أو قتلا أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أفإن مات أو قتلا انقلبتم أفإن مات أو قتلا انقلبتم على أعقابكم. मत करे أو قتلا انقلبتم على أعقابكم أو قتلا انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. وسيجزي الله الشاكرين وسيجزي الله الشاكرين.